جمال الدين الإمام يوزع، وفرصة الهدف الأول، الهدف الأول عن طريق المدافع، عن طريق المدافع الهادي بالرخيصة، الهادي بالرخيصة، والهدف الأول في الدقيقة الأولى، يعني السيناريو. وفي أول موسم ليه بدأ مباشرة تحقيق الألقاب وتمكن بالفوز بثلاثة بطولات محلية في سنوات 91، 93 و 94، بطولة الأندية العربية سنة 1994، زوز ألقاب إفريقية للأندية سنتي 94 و 95، كأس الأفرو إسيوية سنة 1995. في بعض الحالات ما عندك كيف كان موجود في الترجي يقولوا ماهوش لاعب، ما نجمش يوصل، لكن بالفضل العمل نتاعو والجديه نتاعو، وانسان كان ما عنده الكورة والدار، ما عندوش حتى شيء ثاني في وقت من الاوقات، وكان في التحضيرات يخدم معناتها avec beaucoup de souffrance، الا برشا ملاعبيه ما يعرفوهاش.